إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهارده مع شرح جديد على قناتكم قناة سيف للشروحات والتكنولوجيا. النهارده الشرح بتاعنا خاص بالويندوز، والنهارده بإذن الله هنثبت مع بعض. طبعا أنا هعمل الشرح النهارده على ويندوز 11، بس طبعا الطريقة ديت بتنفع على أي ويندوز مهما كان، ويندوز 7، ويندوز 8، ويندوز 10، ويندوز 11، كل اي نوع من الويندوز. النهارده باذن الله هنثبت ويندوز 11 بدون فلاش او اسطوانه والاجهزه الغير مدعومه، وان شاء الله باذن الله هنتخطى جميع متطلبات الويندوز وجميع مشاكل الويندوز، واحنا بنثبته اي مشكله في الويندوز احنا بنثبتها هنتخطاها. ده الموضوع هو زي ما انتم شايفين، وهنا المميزات اهيت وهنا العيوب. طبعا مفيش اي عيوب، هنا الخطوات زي ما انتم شايفين. انا هعمل لكم الخطوات خطوة خطوة بالصور زي ما انتم شايفين بكل سهولة اهيت، وهنستعرضها ان شاء الله بإذن الله عملي مع بعض دلوقتي. ده الموضوع اهوت، وده الرابط. طبعا ده رابط ملف تخطي متطلبات الويندوز، لان طبعا في ملف عشان نقدر نتخطى متطلبات الويندوز. وهنا النسخة الرسمية من موقع مايكروسوفت اخر اصدار، طبعا عشان اخر اصدار ما تحتاجش لاي تحديث. نروح مع بعض كده يا جماعة، نثبت البرنامج، نروح نحمل كده البرنامج مع بعض. هتضغط على أي رابط إن شاء الله بإذن الله هتحمله في خلال 30 ثانية. وإن شاء الله بإذن الله لازم بعد ما بتحمل الملفين دول لازم تحفظهم في أي بارتيشن غير بارتيشن السي، لأن طبعا إحنا هنفرمت بارتيشن السي. ده الملف اهوت، ودي نسخة الويندوز أهي. تحفظها في اي بارتيشن غير بارتيشن السي، وطبعا بتعرف مكانه لان احنا هنحتاجه. كل اللي عليك اللي انت بتعمل ريستارت للجهاز عن طريق زر اعاده التشغيل زي ما انتم شايفين. الزر ده مع زرار الشيفت، مع زرار الشيفت من الكيبورد، نضغط على الاثنين مع بعض. فطبعا احنا هنستعرض الطريقه مع بعض دلوقتي. هنضغط على زر اعاده تشغيل مع زرار الشيفت، وان شاء الله باذن الله هصور لكم الطريقه، وهصور لكم الفقره ديت بالتليفون عشان نقدر كل حاجه تبقى قدامكم. زي ما انتم شايفين عملنا ريستارت عن طريق زر اعاده التشغيل مع زرار الشيفت زي ما انتم شايفين، ودخلنا على القايمه ديت. كل اللي علينا اللي احنا هنختار استكشاف الاخطاء واصلاحها زي ما انتم شايفين كده، ونختار على خيارات متقدمه، ونختار موجه الاوامر زي ما انتم شايفين كده. وفي موجه الاوامر هنكتب الامر ده، طبعا بالانجليزي، نتاكد ان احنا بنكتب بالانجليزي ونضغط انتر زي ما انتم شايفين. ونيجي هنا كده عند فايل ونختار امبورت، ونروح على المكان اللي احنا محملين الملف عنده زي ما انتم شايفين. لا اهوت، ونختار ونضغط اوبن ونضغط موافق كده تمام. نعمل الخطوة التانية، نروح للخطوة التانية، نضغط على فايل وامبورت، ونروح على المكان اللي احنا محملين فيه نسخة الويندوز زي ما انتم شايفين ده. نفتحه كده زي ما انتم شايفين يا جماعة. دي مشكلة ممكن تقابل اي حد فيكم وقابلتني، فانا حبيت استعرضها معاكم. ده الملفات بتاعت الويندوز اهيت مفيش فيها الملف او ايقونة السيت اب زي ما انتم شايفين، دي مش ظاهرة اهيت، فدي مشكلة ممكن تقابلك. كل اللي عليك اللي انت بتضغط على السهم ده، وبتضغط على اول فايل زي ما انتم شايفين بتظهر اهيت. كل اللي عليك اللي انت بتوصل هنا كده وتعلم عليها وتضغط كليك يمين وتشغلها تشغيل كمسؤول زي ما انتم شايفين. بنشغلها لازم تشغلها كمسؤول. وزي ما انتم شايفين كده اهوت، زي ما انتم شايفين جات لنا الايقونه او جات لنا الصفحه او الواجهه بتاعت التثبيت العادي خالص اهو زي ما انتم شايفين. كل عليك اللي انت بتختار اللغه
ونروح نشوف احنا هنقدر نتخطى متطلبات الويندوز كده. بتختار اللغة وبتختار كل حاجة هنا. دي طبعا الخطوات المعتادة لتثبيت أي نسخة. بنضغط التالي، التثبيت الآن. زي ما انتم شايفين بنضغط مفتاح المنتج غير موجود ليه، وبنختار النسخة اللي احنا عايزينها. نضغط التالي، وافق، التالي. زي ما انتم شايفين طالما جات لنا الخطوة ديت يبقى احنا تخطينا جميع متطلبات النسخة بكل سهولة. زي ما انتم شايفين اهوت. طبعا بنختار القسم اللي احنا هنعمل عليه النسخة. زي ما انتم شايفين كل واحد بيختار القسم اللي هو عايز يثبت عليه، وبتعمل له تهيئة زي ما انت شايف، وبتختار التالي. وبكل سهولة زي ما انتم شايفين دخلنا على تثبيت النسخة اهوت بكل سهولة وبدون أي مشاكل، وتخطينا المتطلبات. بالإضافة كمان إن إحنا ما استخدمناش لا فلاشة ولا استخدمنا اسطوانة ولا أي حاجة، كلها من الملفات اللي إحنا محملينها على الهارد. وبكده نكون إحنا استعرضنا مع بعض طريقة تثبيت ويندوز 11 بدون فلاشة وبدون اسطوانة، وتخطينا جميع متطلبات الويندوز. هتلاقوا إن شاء الله بإذن الله جميع الروابط في الوصف أسفل الفيديو. لو حد قابلته مشكلة في التحميل او في التثبيت ممكن يكتب لي تعليق اسفل الفيديو او يراسلني على صفحتي على فيسبوك، وان شاء الله باذن الله انا احل له المشكله. في اخر الفيديو اتمنى منكم الاشتراك في القناه وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل ما هو جديد. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.